أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. من رسول إلا كانوا به يستهزئون.